يا الله يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني حلالا طيبا اللهم إن كان رزقنا في السماء أنزله وإن كان في الأرض أزهله وإن كان بعيدا قربه وإن كان قليلا كسره وإن كان كثيرا احفظه بالبركة يا الله يا ربي يا حي يا قيوم الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني حلالا طيبا اللهم إن كان رزقنا في السماء أنزله وإن كان في الأرض أزهره وإن كان بعيدا قربه وإن كان قاربا يسره وإن كان قليلا كسره وإن كان كثيرا احفظه بالبركة يا الله يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني حلالا طيبا اللهم إن كان رزقنا في السماء أنزله وإن كان في الأرض أزهره وإن كان بعيدا قربه وإن كان قليلا كسره وإن كان كثيرا احفظه بالبركة يا الله يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني حلالا طيبا اللهم إن كان رزقنا في السماء أنزل
كان في الأرض أزهره وإن كان بعيدا قربه وإن كان قريبا يسره وإن كان قليلا كسره وإن كان كثيرا يحفظه بالبركة يا الله يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني حلالا طيبا اللهم إن كان رزقنا في السماء أنزله وإن كان في الأرض أزهره وإن كان بعيدا قربه وإن كان قليلا كسره وإن كان كثيرا يحفظه بالبركة يا الله يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني حلالا طيبا اللهم إن كان رزقنا في السماء أنزله وإن كان في الأرض أزهره وإن كان بعيدا قربه وإن كان قليلا كسره وإن كان كثيرا يحفظه بالبركة يا الله يا ربي يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني حلالا طيبا اللهم إن كان رزقنا في السماء أنزله وإن كان في الأرض أزهره وإن كان بعيدا قربه وإن كان قليلا كسره وإن كان كثيرا يحفظه بالبركة يا الله يا ربي يا حي يا قيوم
باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني حلالا طيبا. اللهم إن كان رزقنا في السماء أنزله، وإن كان في الأرض أزهره، وإن كان بعيدا قربه، وإن كان قليلا كسره، وإن كان كثيرا يحفظه بالبركة. يا الله يا ربي يا حي يا قيوم، أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني حلالا طيبا. اللهم إن كان رزقنا في السماء أنزله، وإن كان في الأرض أزهره، وإن كان بعيدا قربه، وإن كان قاربا يسره، وإن كان قليلا كسره، وإن كان كثيرا يحفظه بالبركة.